Par rapport لكندا، واش هاجر العيشة في كندا زوينه؟ واش هاجر كاين ما يدار؟ واش بزاف ديال les questions على une fois الواحد كيجي هنا، شنو كاين الحوايج زوينين هنا اللي يقدروا يعاونوك في ذاك الاول. شنو هو؟ هو les aides، l'aide de loyer، عطونا النص ديال الكرا ديال الدار. كاين les subventions ديال les enfants، l'aide ديال les enfants، كيخلصوك على ولاد montant considérable. راه انا بناتي بجوج كنت كنشد عليهم 1200 دولار. نديرو هنايا، نزيدو عليه هادي et voilà. La miss elle a terminé ses invitations. Donc دابا on va aller se préparer باش نمشيو، ok؟ C'est parti. C'est parti. Bon anniversaire. Ils vont te le souhaiter, t'inquiète. Oui, j'aime beaucoup ma famille. T'aimes beaucoup ta famille. Hello كويلات، ça va؟ لاباس عليكم؟ J'espère que vous allez bien وهذا ال vlog لقاكم بصحة زوينة وبكاع الحوايج اللي كتمناوهم ان شاء الله يا رب. Alors normalement هذا الفيديو غادي نحطو، غنكون déjà حطيت لكم الفيديو ديال الحباله وقلت لكم راني enceinte. Donc normalement هنا غنكون باقي ما قريتش ال messages ديالكم، mais je sais غيكونوا ميساجات زوينين، merci beaucoup. Mais جيت دابا parce que la princesse سيلا عيد ميلادها ما بقى له والو. J'avais fait une commande باش نوجد لها العيد ميلاد ديالها et tout, les invitations et tout. Et قبل ما نبدا معكم هادشي كامل، نبارطاجي معكم هاد الكتيب هذا. راه قلت لكم غنبارطاجي معكم comment ça se passe الحباله هنا في كندا، les suivis وداكشي كامل، غنبارطاجي معكم de A à Z pour les gens qui sont intéressés. Mais en étant مرا حامله، c'est pas facile. انا نقولها لكم، هذه دابا حبالتي الثالثه، والعيالات اللي، attends, c'est normal, je termine، والعيالات اللي دازو باش راه يعرفوا de quoi je parle. اللي ما عندهاش، يا ربي الله يعطيها ويسر ليها ان شاء الله يا رب، علاش لا. Mais des fois راه ما كتحملش راسك، راه راسك ما كتكونش حامله، كتقول اش داني انا كاع على هادشي، الحمد لله. Donc هاد الكتيب هذا، My Pregnancy Journey، هاد الكتيب on va dire agenda ولا الرفيق ديال المراة الحامل. Pour moi درتو في ميمي aussi، ما كانش عندي ساعات les réseaux، درتو في ميمي، ودابا غادي نديرو في هاد ال bébé وهاد الخنفوشه، هاد الخنفوشه هادي. Parler، راه المراة ملي كتكون حامله، les sauts d'humeur ديالها تيكونوا مخربقين، ما حاملاش راسها، ما باغا تشوف حد. بعدا انا ce qui m'arrive en ce moment هو انني ما باغا نشوف حد، ما باغا نهضر مع حد، تليفوني كيصوني ما دايرهاش فيه، ما بغيتش نحمق راسي مع حتى شي حاجه، عايشه في ma propre bulle en ce moment. Et donc هذا الكتيب هذا فيه بزاف ديال الحوايج اللي مفيدين. المهم هنا باقي ما عرفاش انا واش بنت ولا ولد، donc boy, girl. بزاف ديال المعلومات اللي عندكم هنايا، les weeks كاملين من ال first week حتى ل 41. انا عرفت راسي حامله normalement، باقي ماشي طبيب، عرفت راسي حامله normalement في la 3 2 2 2 3 semaines selon le test. دابا selon l'application اللي عندي، normalement je suis في la 7 semaine، mais ما عرفتش، خصني باش داكشي هو هذاك ماشي هو هذاك، je ne sais pas. المهم هذاك الكتيب هذا كتكتبي فيه داكشي كتحسبي به انت في نهارك، في سيمانتك، كيفاش نتيا كتحطي فيه les photos ديال ال bébé ديالك، ديال l'échographie، و gender reveal، داكشي كامل اللي كتحتاجيه durant الحماله ديالتك كاملة كاينين في هذا الكتيب هذا. Mais ce qui est important هو ان المراة ملي كتكون بحال دابا سليمان تيكون خدام النهار كله، ما كيعيط ليا في التليفون، صحاباتي كيعيطوا ليا، mais فهمتي، حسب راسي بغيت نبقى في ma bulle، بغيت نبقى في ma bulle، كنكتب داكشي اللي كنحس به et tout. وهذا الكتاب غادي يبقى pour votre bébé، ملي غادي يكبر ان شاء الله يشوفو ملي عندها ديالها. دابا ما عرفتش كنشرح لكم vraiment شنو l'importance ديال هذا الكتاب هذا. Mais tu n'arrives pas à parler avec شي حد اخر، هضري مع راسك، كتبي، خوي شنو كتحسي، شنو المشاعر ديالك، شنو الاحاسيس، comment ton état، شنو باغا، شنو ما باغاش، كتبي. Donc انا اليوم غادي نكتب داكشي اللي حاسه به في la septième week. انا هنايا فين بلاتي، ماشي كامل غادي غنعمرو، كاين شي حوايج غنعمرهم دابا، حوايج تندير baby shower، شي حوايج حتى نعرفوا واش بنت ولا ولد. La septième week، انا هنا انا غادي نكتب هنا، كتعمري، فهمتي، how I am feeling، how I'm feeling، شنو باش كنحس، المواعيد اللي عندي، special moment، شنو special moment ديالك. المهم كتبي، bref كتبي. Alors هادو غادي نعمروهم مع سيلا، les invitations ديالها pour تعطيهم لصحابها. هذا c'est pour son gâteau، اختارت هي، قالت لك Hello Kitty. قلت لكم هنا l'anniversaire في كندا c'est 2 heures، ديروا على برا ماشي على برا، ساعتين، ما كتفوتش ساعتين. Donc هي اختارت ديرو Dollarama. مشينا خلصنا ليه هذاك الشيء. Donc هما كيعطيوكم هادشي، هي بغات هادشي، غنديه لها معايا. غادي نصايب ليها les cadeaux تعطي صحابها، donc غنصايبهم ليها. Sont sûre que غتبدو في son anniversaire. عندك تعطي صحابها. انا غنصايبو ليها دابا هنايا، نصايبوه ensemble. بابا هاد كيتوضا باش يمشي للجامع، يصايب معاها les invitations باش تعطيهم لصحابها. Alors le thème اخي على Hello Kitty، le thème هو Hello Kitty. ماما غادي تطلع تجيب ليا les sacs ديال bonbons ديالكم باش ندير les bonbons هنايا، les sacs ديالكم ديال ميمي باش نديرو les bonbons فرحانين. Donc انا هادو les sachets غندير لها فيهم les souvenirs صحابها، des porte، عندك فيها des porte-clés Hello Kitty، des stickers Hello Kitty. كاين واحد اخرين هنا magnétiques كيشعلوا بالضو تا هما ديال Hello Kitty. وغادي ندير لها les bonbons، كاين هذوك طوط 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 الزمارات. المهم ندير لها les sacs تعطي صحابها. Alors attends Mimi، donc alors on s'est dit qu'il y aura Omar et Ali، ياك؟ Omar et Ali، Loujain، Lilia، Camélia، ياك؟ Jude، ok، Anya، Ariel، ok. C'est comme Mimi. Et toi. Ok. C'est bien. Alors, ce qu'on va faire déjà. Attends, Mimi. Ok. Alors. On va essayer de voir. C'est un thème de filles. Toi, tu as invité des garçons. انا ما فهمتش، انا نعطيو les garçons هادشي راه ما حشومه ميمي، mais bon ميمي attends. Alors هادشي كامل c'est pour filles، tu vas donner aux garçons صح حشومه، mais bon on va essayer de choisir quelque chose qui sera pour garçon. Je pense ça peut aller pour garçon. Et ça aussi. Ok. Alors. Alors غندير له واحد هنايا ياك مع les cartes اللي جايين معاهم. Ça c'est les cartes de quoi؟ I wish you happiness. Ok ياك، وغادي تعمل له هذوك les trucs magnétiques. Les collants qui s'allument la nuit. Oui. Ça s'allume la nuit et c'est quelle couleur؟ C'est beau. درت لك خاطرك، كنتي ماما بغيتي درت لك خاطرك. Est-ce que quand j'aurai froid, j'aurai un t-shirt et j'aurai... Alors c'est des collants, des autocollants اللي كيشعلوا بالضو. Regarde ça, ça peut être un garçon. كيشعلوا بالضو la nuit، ok؟ غنديروهم هنايا. ياك شتي؟ هكذايا. وغادي نديروه هنايا. نيت. غادي نديروه هنايا. غادي نزيدو عليه هادي. Ouais. Merci. Maman, quand j'aurai froid, quand je serai à boire, maman, j'aurai rien en tout cas. Est-ce que je pourrais porter le pull de Tu n'auras pas froid parce qu'à la base, c'est chauffé à l'intérieur. Ah. Mais il faut aussi porter le pull de Hello. Alors, non, il se fait chaud. هكذا، أنا نشوف واش نديرو في les bonbons. نقدرو نديرو M&M's. نقدرو نديرو هيدا. Avec voilà. Oui, il est. Et on va le fermer. كدير له بحال هكا. شتي؟ Ou tu colles un petit autocollant. شتي؟ وتعمل له هكا. Même c'est un petit geste pour tes amis. Ok? Et est-ce qu'on va écrire le nom sur la boîte؟ Non, parce qu'on sait qu'il y a deux garçons, mais oui, tu peux. Alors, et شنو بغيتي ديري هنا؟ C'est qui, lequel? Omar. عمر. واخا، نجيو هنا ونكتبو عمر. دابا عالي. Alors, et voilà، كملنا كاع les boîtes ولا كاع les petites surprises. 10. Donc أستاذة سيلا عارضة على 10 ديال صحابها، 10 personnes، كل واحد بسميتو. Et voilà، دابا بابا يكتب معاها les invitations et c'est parti. Bon. عجبني. عجبك هادشي؟ OK، نخبيو هادشي حيت c'est pour la semaine prochaine. Et بابا غيمشي الجامع ويجي، نكتب معاك انا les invitations، بلاتي. بابا كيمشي للجامع، اجي نكتب معاك انا باش عاد on se prépare pour نمشيو عند صحابنا. عارضين عليا d'autres amis encore pour une autre raclette. عارفيني كنحماق على raclette، donc d'autres amis عارضين عليا pour la raclette. وهاد الناس اللي غنمشيو عندهم اليوم هو اول واحد تعرفت عليه انا هنا في كندا، une personne اللي très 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 gentille، très très serviable، ما كيبخلش عليك بالمعلومه، ما كتحتاجش تطلب منه معلومه، هو تيقول لك واش خصها شي حاجه ولا بغيتي شي حاجه. واش une personne très très sympa. تعرفت على مراتو après، اللي حتى هي une personne اللي عمر ليها الدار et une personne اللي قاريه، واعيه، دماغها عامر، tu vois، une personne اللي دماغها vraiment عامر، ماشي خاوي، ماشي تفاهه. Donc كانوا معرفه ولاو اعز صحاب عندنا، سبحان الله العظيم. Alors Aujourd'hui, on va donner à Omar et Ali. Aujourd'hui عمر et علي. واخا، donc happy birthday for نديرو عمر، نكتبو عمر. Et voilà, la miss, elle a terminé ses invitations. Donc دابا on va aller se préparer باش نمشيو، OK? Chez Omar et Ali. Non. يلا، on y va. C'est parti. C'est parti. Bon anniversaire. Ils vont te le souhaiter, t'inquiète. Oui, j'aime beaucoup ma famille. T'aimes beaucoup ta famille. Alors كبيدات، مشينا عند صحابنا البارح، parce que هذيك مرة ديال ال vlog. مشينا عند صحابنا البارح، غنحط لكم justement شنو داروا لنا البارح، la raclette. انا وليت كنموت، ديما كتعجبني la raclette، mais هاد الايامات وانا حامله كنحماق عليها، donc كناكلها بزاف، صحابي كيديروها ليا. C'était vraiment une bonne soirée. رجعنا et tout، et قررت نكمل الكاميرا تاع هاد ال vlog انني نجاوب على les questions اللي تيوصلوني par rapport لكندا. Alors par rapport لكندا، واش هاجر اللي عايشه في كندا زوينه؟ واش هاجر كاين ما يدار؟ واش بزاف ديال les questions على une fois الواحد كيجي هنا شنو كاين هنايا. Alors هي كل واحد ça dépend فين مشى بالضبط، اش من province، واش كيبيك ولا اونتاريو ولا تورونتو ولا البرتا ولا كل واحد فين مشى ولا Nouveau-Brunswick. Alors انا نقدر ننصحكم على شنو فين كاينه انا، يعني البلاصه اللي كاينه فيها انا، نعطيكم نصائح عليها هي، وشنو اللي كاين هنا وشنو اللي زوين هنا وشنو اللي ما زوينش هنايا. Alors اول حاجه، الواحد فاش كيجي لكندا، فاش كيجي كتكون باقي مشغول ب les papiers وتقاد هادي وتقاد هادي وتقاد هادي، كتمشي ل Service Canada تقاد الوراق ديالك، تصايب la NAS، تصايب شحال من حاجه. المهم داكشي زعما نقدر ندوي عليه شي vidéo après en détail ديال ال papiers اللي خصك دير une fois كتكون هنايا. Mais زعما واش العيشه زوينه هنايا؟ شوف، ما تسمعوش هضره الناس. انا تنقول لكم دابا انا عايشه في هاد la province، ياك؟ كنهضر بحكم تجربتي bien sûr، mais بحكم تجربه الناس اللي دايرين بيا aussi، زعما صحابي والناس اللي دايرين بيا et tout، هيت الناس اللي دايرين بيا et tout. زعما تنقول لكم شنو كنشوف وشنو عايشين هنا في هاد la province هادي وفي هاد المدينه هادي. من les avantages اللي كاينين هنايا هو انه ملي كتكون يلاه جيتي، bien sûr كتقلب على خدمه، وكاين اللي كيخدم في ساعته، كاين اللي كيخدم من مورا شهر، كاين اللي كيخدم من مورا شهرين، كاين اللي كيخدم مورا 9 شهور، كاين اللي كيخدم مورا عام، كل واحد و la chance ديالو. ولكن اسهل حاجه باش تقدر تخدم rapidement وساهل هو ان يكون عندك les langues، تهضر français و anglais، واغلبيه anglais، لان اغلبيه الخدام اللي تيكونوا زعما مزيانين تيكونوا ب l'anglais. L'anglais اللي كيكونوا كيفهموك، ما خصكش تكون بلبل كطير في l'anglais، خصهم يكونوا l'anglais اللي تيفهموك tout simplement باش تقدر دوز un entretien وباش تقدر تلقى خدمه زوينه. راه الناس اللي ما كيلقاوش خدامي راه تيكونوا ما كيهضروا لا français لا anglais، وتيقول لك ما لقيتش الخدمه. واش ما تلقاش خدمه؟ انت ما عندكش ال niveau de la langue اصلا، كي تلقى خدمه؟ راه انت راه راك ماشي في المغرب، راه جيتي لواحد البلاد واحد اخر différente، لواحد الثقافة différente، لواحد البلاد اللي عندهم لغة واحدة اخرى من غير اللغة ديالك انت، واللغة اللي كيهضروا هما هنايا هي l'anglais وال français. انت وزهرك واش تلقى خدمة français ولا لا، mais la plupart نتاع الخدامين كيكونوا ب l'anglais و français، okay؟ Donc خص يكون عندك ال mélange ديالهم بجوج، وغالبا غالبا anglais même. Mais خصك تطور من راسك. جاي لواحد البلاد باش تعيش فيها ودير فيها مستقبل ومستقبل وليداتك، ضروري الواحد يطور من راسو، donc خاص la langue. Après, bien sûr، داك الوقيته الاولانية كتكون باقي ما عندكش خدمة ما والو، كاين بزاف ديال الحوايج زوينين هنا اللي يقدروا يعاونوك في داك الاول. شنو هو؟ هو les aides، l'aide de loyer. كيكون عندك الحق في l'aide de loyer. Alors je sais، من جينا حنا كانت باقا ديك l'aide de loyer، دابا كيوصلوا des messages يقولوا لهم حقا comme quoi راه ما بقاش ال budget، je ne sais pas quoi، ما نعرف. Mais en tout cas je sais que كاينه l'aide de loyer، كيعاونوك في l'aide de loyer، كيعطوك تقريبا النص ديال، المهم كل واحد وشنو كيعطيوه، mais حنا كنعطيونا النص ديال الكرا ديال الدار. كاين les subventions ديال les enfants، l'aide ديال les enfants، كيخلصوك على ولادك. Quand on dit كيخلصوك على ولادك، ما كيخلصوكش 100، 200 درهم، 300 درهم بحال CNSS في المغرب par exemple، mais un montant considérable. راه انا بناتي بجوج كنت كنشد عليهم 1200 دولار. هاد les montants كيتشونجاو على حسب الخدمة اللي كتخدم، على حسب العيشة اللي ال salaire ديالك اللي كتشد. المهم في الاول، شوف، في الاول انت كتكون جاي اصلا جايب معاك فلوس عوال انك ديباني بهم راسك في الاول، لان يمكن كتجي من الهجرة راه كتجيب معاك فلوس باش ديباني راسك في الاول، تلقى خدمه، باش تكري، باش تاكل، باش شحال من حاجه. Donc هذوك الفلوس كديباني بهم راسك. الفلوس اللي كيدخلوا لك ديال l'aide de loyer ولا la subvention ديال الدراري، هذوك حاول تجمعهم باش فهمتي يكون تحت منك شي حاجه، لان راه vraiment داك الاول تيكون صعيب، je sais، ولكن ديك اللي كيكونوا عندك راه vraiment كتعاون راسك، كتحاول تعاون راسك بزاف هنا في الاول. كاين les banques alimentaires، les food banks، هي خدمة ديال الراجل الله يسهل عليه، mais كاينين les food banks، راجلي خدام في ال siège الكبير ديالهم ديال ال food bank اللي كيعطي الماكلة لكاع les banques alimentaires. Mais كاينين les food banks، كتمشي مرة في الشهر، كتقول لهم انا راه انا مثلا كناكل ماكله حلال، كيعطوك الدجاج، كيعطوك شحال من حاجة بحال هكا، mais كيعطوك ماكله حلال، زعما تاخذ داك الدجاج حلال ولا داكشي حلال. Après داكشي الاخر ديال cornflakes والحليب والبيض كيديبانيوك به، tu vois. راه bien sûr ماشي تقدر تقدر انت كامل الشهر كله، ولكن au moins كاينين les food banks كيعاونوك في الاول، كيعطوك واحد، فهمتي، كيعاونوك. راه باقي لدابا صحابي، باقي لدابا كنعرفهم صحابي كيمشيو ياخذوا في les food banks. زعما حنا الحمد لله حبسنا. علاش؟ Parce que راجلي خدام مزيان، خلو البلاصة واحد اخر اللي ما عندوش. Mais كاين باقي الناس كيمشيو ياخذوا من les food banks، زعما كيعاونوا راسهم ب les food banks. Après الكرا نقص واحد شويه. حنا فاش جينا كان الكرا طالع، كان الكرا غالي، دابا الكرا نقص واحد شويه، يعني الناس تقدر تكري الحمد لله، كاين فين تكري وكاين ثمن شوية رخيص، طاح الكرا دابا. يعني هنا تيقول لك الناس ما كاينش فين تخرج، ما كاينش فين تمشي. راه غير انت ما عارفش فين تمشي، ما عارفش فين تجي. هنا عطا الله ما يدار، عطا الله فين تمشي، عطا البحر راه قريب لينا هنايا، 25 minutes، 15 minutes، même pas 15 minutes كاين البحر. الصيف تبارك الله تيكون زوين هنايا. كاين فين تمشي في les montagnes ديال الثلج، ski، كاين activités، كاين بزاف د الحوايج ما يدار. غير الناس سبحان الله العظيم كتبغي تبقى تشكل، لا ما كاينش، لا ما كاين، حيت مولفين مدن كبار. هنا مدينة صغيرة ماشي مدينة كبيره، هنا مدينة صغيرة ماشي مدينة كبيره. Donc الناس مولفين مدن كبار، تيقول لك لا ما كاينش فين نمشي. كيقارنوا هنا مع تورونتو، كيقارنوا هنا مع مونريال. هي تورونتو ومونريال داكشي فيها ما يدار، ولكن مدينة زحام وكبيره وعامره، انا ما نقدرش نعيش تما، انا كنهضر على راسي انا بعد. Donc vraiment هنا كاين ما يدار، غير واحد خصو يجي ويكون جامع راسو وعارف شنو باغي يدير، عارف شنو خصو هذا، يطور من راسو، يقرا. هنا حتى هنا اللي زوين عاوتاني، حتى الدولة كتعاونك واحد شويه، genre الا ما كنتيش كتعرف تهضر l'anglais، كاين Magma، كتقدر دير les cours مع Magma. كاين CCNB Bold، تقرا l'anglais مع CCNB. يعني كاين بزاف د الحوايج تقدر تطور منهم راسك هنايا. غير هو ملي غادي تجي في ديك الايامات الاولى ولا في ديك الشهور الاولانيين ديالك، خص تكون جايب معاك الفلوس ديالك باش اللي غادي ديبانيك تلقى خدمة وتسهل امورك. Mais انا تنقول لكم كل واحد في التجربة ديالو، كل واحد وربي شنو مكتب ليه، كل واحد وربي شنو زعما شنو غيعطيه في حياته. ولكن راه انت سعى يا ربي، وانا وربي تيقول لك سعى، سبب لي عبدي وانا نعينك، يعني سعى ربي وربي تيكمل. خلي نيتك زوينه، ربي كيصدقك مع ناس زوينه. ما تسمعش هضره الناس، كل واحد وتجربته. كل واحد وشنو زعما شنو ربي مكتب ليه، mais كاين ما يدار هنايا. Après زعما عندكم شي سؤال اخر، شوف انا كنحاول نقرا les messages au max، انا ما كنقراش كلشي، كنحاول نقرا les messages au max باش نجاوب عليكم زعما les questions au max. Mais sinon دخلوا عندي الانستغرام message privé، صيفطوا ليا نهضر معاكم زعما نيشان message privé، نعطيكم معلومة شي حاجة محتاجينها، مرحبا avec plaisir. Donc هذا هو. انا دابا خارجه غادا نمشي لل Costco نجيب شي حاجة ديال الماكله، parce que الماكلة les odeurs في الدار عرفتي ما يمكنش، مابقيتش نقدر نستحمل الريح في الدار. الله يكمل الحباله بخير وعلى خير. Donc غندوز ل Costco ناخذ شحال من حاجة للدار هكذا، نحاول شي ماكله خفيفة ومن بعد عاد نرجع للدار. Donc كنحاول نعطيكم فهمتي معلومات اللي دزنا منها حنا، المعلومات اللي عارفين حنا اللي نقدر نعاونكم بها ولا المعلومة en général. Mais راه واحد ملي كيتغرب على بلادو باش يجي لبلاد واحدة اخرى الا وعنده سبب ما، كل واحد عنده السبب ديالو، وهذا السبب ديالو قدام عينيك باش تقدر ت avancer في حياتك وتقدر دير شحال من حاجة زوينة في حياتك. وهاد البلاد راه مازال فيها ما يدار. تيقول لكم لا كذا ما بقاش فيها ما يدار، OK راه bien sûr راه مورا الكوفيد في المغرب الدنيا تبدلات، راه après الكوفيد même في المغرب الدنيا تبدلات complètement، ولكن باقي ما يدار هنا في كندا. زعما كيقول لك لا ما بقى ما يدار، مازال ما يدار، كل واحد ربي شنو مكتب ليه، كل واحد ورزقه، ولكن مازال ما يدار، مازال كاين ما يدار vraiment، مازال الفرص، مازال الحياة زوينة quand même واحد شوية هنايا. Donc ما تنسوش هضره الناس، الله يسهل عليكم جميع. Et puis انا قدرت نعاون في شي حاجة مرحبا، انا قدرت نعاون في شي حاجة مرحبا. Mais لاحظت واحد الحاجة فاش كندير لكم شي فيديو كنعطيكم المعلومة، par exemple نقول لكم راه شنو درت فين مشيت، كتعاودوا تسولوني على نفس الحاجه. وديروا un effort وسمعوا اش تنقول في la vidéo، parce que ما يمكنش نقول انا عاطيه المعلومة في la vidéo، تنقول لكم راه شنو كاين وشنو كاين، وعاطيه المعلومة في la vidéo، تقول لي تعاود تسولوني وفين جا هذا ال magasin ولا فين جا هذا ال magasin. انا كنقول لكم كل حاجه، كنهضر تنقول لكم ها شنو كاين، سمعوا شنو تنقول، ماشي بقاو تسولوني نفس الحاجة وانا حاجة déjà مجاوبه عليها. Donc ملي كنلقى commentaire كيسولني على حاجة انا déjà قايلها في الفيديو، راه ما غنجاوبش عليه parce que انا déjà هضرت. Donc سمعوني شنو تنقول. Mais زعما راه كان والله الا كندير الفيديو زعما بخاطر تنقول لكم ها شنو كاين وها شنو كاين، ها شنو درنا حنا وها شنو دزنا حنا، والله يسهل على الجميع. Donc نتلاقاو ان شاء الله عما قريب في فيديو جديد، غن partager معكم عيد ميلاد سيلا ان شاء الله، c'est bientôt عيد ميلاد سيلا، نهضر لكم شوية عاوتاني شوية على les anniversaires في كندا، comment ça se passe et tout. Et puis كان شي حاجة بغيتو تعرفوها، شي حاجه، شي معلومه، شي حاجه، ما حدي قادرة كنصوروا، ما حدي باقا قادرة كنسوق، ما حدي باقا قادرة كنخرج، partager ها معاكم. Donc voilà كبيدات، تهلاو ليا في راسكم، تلاقاو عما قريب ان شاء الله في vlog جديد. Et voilà، bisous، je vous aime. انا وصلت ل Costco، يلا bisous، bye bye.